والصلاة نور. الصلاة نور، نور أي للمصلي، الصلاة نور له. قد جاء في حديث آخر في المسند أن الصلاة ذكرت عند نبينا عليه الصلاة والسلام فقال: من حافظ عليها كانت له نورا وبرهانا ونجاة يوم القيامة، ومن لم يحافظ عليها لم يكن له نور ولا برهان ولا نجاة يوم القيامة. فالصلاة نور أي لصاحبها. نور له أين حدد في الحديث؟ الصلاة نور أي في حياته وفي قبره وفي حشره ويوم لقاء ربه، وله نصيب وافر يوم القيامة يوم قسم الأنوار، يوم ترى المؤمنين والمؤمنات يسعى نورهم بين أيديهم وبأيمانهم يقولون ربنا أتمم لنا نورنا. في يوم القيامة تقسم الأنوار على قدر الأعمال، وللمصلين المحافظين على الصلوات النصيب الأوفى من النور، لأن الصلاة نور.